السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. وصفة تاع اليوم هي ميني بطبوط اللي تعرفوه، يجي بنين خفيف، يجي شغل كي l'éponge، ما فيهش لداخل هذيك البابا، ما يجيش معجن. وكما تعرفوا ميني بطبوط هاد les salés كاع نحبوهم، يعني كما تعرفوا نسحقوهم يعني في المناسبات. même واحد كيحب يخرج ولادو يخرجهم ينحيلهم على خاطرهم، يدي معاهم. راكم تعرفوا الدراري بسلامتهم يحبوا ياكلوا هاد السقايط. نروحوا يعني تبعوا معايا la vidéo ونروحوا نشوفوا مقادير الوصفة. هاد الميني بطبوط الوصفة تاعو بزاف خفيفة ومقاديرها بسيطة. عندي زوج كيسان فرينه، وعندي كاس دقيق رطب ال fin، وعندي كاس تاع الماء دافي، وعندي زوج مغارف تاع الزيت، مغرفه صغيرة تاع الخميره تاع الحلويات، ومغرفه صغير مغرفه عفوا كبيرة تاع خميره الخبز، مغرفه كبيرة سكر، ونص مغرفه تاع الملح صغيرة، وعندي مغرفه كبيرة تاع حليب بودره اللي يعطي لها قوام ولا اروع. كيما راكم تعرفوا حكمت لهنايا récipient ولا باسينه فاش تحطوا تميلونجيو les ingrédients هادو النواشف. درت زوج كيسان فرينه وهذاك الكاس تاع الدقيق الرطب، زدت عليه مغرفه كبيرة تاع الخميره الخبز، مغرفه كبيرة تاع السكر، ومغرفه تاع حليب بودره، ونص مغرفه تاع الملح كيما قلت لكم، زوج مغارف تاع الزيت، ونديرو هنا مغرفه صغيرة تاع la levure. هنا نميلونجيو كامل هاد النواشف تاوعنا، وهنا نطمهم بالماء يكون دافي باش يتفاعل الخميره تتفاعل ويخمر لنا facilement. نطمو العجينة كيما راكم تشوفوا، انا دات لي كاس معمر تاع الماء دافي. نطموها كامل ونحطوها في le plan de travail، يعني نعجنوها شوية حتى يدخلوا لها مليح les ingrédients اللي حطيناهم فيها، وتولي الوجه تاعها املس، يولي lisse الوجه تاعها كيما راكم تشوفوا، وتجي طرية. هنا نحطوها تخمر، يعني نغطيوها مليح ونحطوها تخمر في بلاصة تكون دافيه. كيما تعرفوا انا الكوزينة يعني كاع الكوزينة تاعنا يكونوا مع طياب et tout تكون شوية دافيه. هنا عندي الحشو تاعها، نروحوا للحشو. عندي كمية تاع les frites قطعتهم مكعبات، عندي نصف صدر تاع الدجاج قطعته مكعبات كانا، عندي حبه طوماطيش كبيرة قطعتها كانا مكعبات، عندي زيتون coupé، وعندي شلاضه bien sûr كنت شللتها مليح مليح. وهنا التوابل، عندي نص مغرفه صغيرة فلفل كحل، نص مغرفه صغيرة قرفه، ونص مغرفه صغيرة تابل الشاورما، وعندي نص مغرفه صغيرة سكنجبير والكركم، وعندي مغرفه كبيرة تاع الثوم en poudre، وما ننساوش الزيت والملح. voilà هنا نروحو يعني نطيبو هذاك ال poulet تاعنا في مقلة، درت لها الزيت، نروحو يعني نقليو هذاك ال poulet تاعنا اللي كنت قطعته، وندير له كمية قليله تاع الملح، نقليوه مليح في الزيت. والحشو اختياري، كل وحده ومقدورها، تقدروا ديروه حتى بالكاشير، بالكاشير يجي داني مليح. كيما تقدروا ديروا pâté volaille، تقدروا ديروا la viande hachée، تقدروا كيما حبيتوا، تقدروا تستغناو كامل على الدجاج، ديروا بصل وطوماطيش ولا بصل وفلفل وطوماطيش. الحشو تاع البطبوط اختياري، كل وحده مقدورها. يعني انا لبيت الطلب تاع بنتي اللي تحب لي هاد السقايط، من داك تقول لي برجر، من داك تقول لي بطبوط، من داك تقولي بانيني، وحبيت نشاركها معكم puisque ما درتش معكم في القناة تاع البطبوط ميني بطبوط، قلت نشاركها معكم لما لا. هنا رحت قليت les frites تاعي، ورحت قليت مليح هذاك الدجاج تاعي، وزدت له يعني فنجان تاع الماء، ونقصت الفرنو petit feu وخليته يتكتك بالعقل بالعقل حتى يطيب ويتجمر لي كامل من هذاك la sauce. بعد ما تبلته مليح مليح مارينيتو، ونخليه كامل يطيب ونخليه يبرد، ومن بعد نكملو نتلاقاو. انا بعد ما درت هذاك الحشو قليت les frites، رحت شفت هذاك العجينة تاعنا تاع ميني بطبوط، لقيتها خمرت وتفاعلت بزاف، يعني كسرت لها الخمور وحطيتها في طاولة العمل. toujours استعنت بالفارينه، نحليتها بالحلال، وانا عندي هاد l'emporte-pièce. وكيما تقدروا ديروها des boulettes، يعني الحجم تاعها نتوما اختياري، تقدروا ديروها 40 غرام، تقدروا ديروا 45، تقدروا ديروا حتى 50 غرام. كل وحده كيفاش تحب دير الميني بطبوط تاعها. انا يعني جاتني خدمة سهلة، نحلو في طاولة العمل. السمك يكون ما رقيق بزاف ما خشين، يكون كما راكم تشوفوا رايح شوية للرقيق. طبعته بهذاك l'orthopièce ونحطو، يعني درت لهنايا طرشونه ورشيتها كامل بالدقيق ال fin هذاك الرطب، ونحطهم يخمروا مده 10 دقائق هكذا كما راكم تشوفوا، ونغطيهم باش تمتم يخمروا ويتفاعلوا، ونروحوا نطيبوهم كما راك تشوفوا. هنايا راهم طلعوا لي بعد 10 دقائق. جبت المقله، ولا تحبوا ديروا طاوه ولا طاجين فاش تحبوا تطيبوه، تخلوها تسخن مليح مليح، ومن بعد تحطوا يعني بالحبه وتقلبوا كما راك تشوفوا، تحطوها وتقلبوا، يعني خدمتها تقعدوا معاها فوق، يعني تقعدوا معاها مع الفرنو، يعني تقلبوا وتدوروا كما راكم تشوفوا باش يجيكم منفوخ ويجيكم فارغ ويجيكم بزاف خفيف وهايل. Voilà، وهذوك الاطراف انا toujours نطيبهم على الطرف، كما تقدروا تطيبوهم ب chalumeau، يعني اللي عنده متوفر، كيما تقدروا تخلوهم هكذاك. يعني هذا الخبز بطبوط يطيب facilement ما يتعبكمش. كيما راكم تشوفوا انا طيبته لون ذهبي، راهو خدا لون كامل ذهبي. هنا نروحوا نفارسيوه. انا طاب لي هذاك الدجاج وعقدت لي هذيك la sauce، وجا فيه واحد البنه بهذاك التابل تاع الشاورما ما نحكي لكمش عليه. وهنايا نروحوا يعني نقسموه بالمقص، voilà، باش ما يجيكمش متعوبه، يعني بالمقص facilement يتقسم حتى للداخل، voilà، ويجي خفيف، يجي ما فيه لا بابا والو، يجي خفيف هايل، يعني قد ما تاكلوه ما تخافوش منه، يجي ما شاء الله. هنايا يعني انا عندي fromage tartiné، درت دهنت الوجه تاعها تاع كامل تاع بالفخوماج، ودرت كمية تاع الحشو، ونروح نجيب les frites اللي كنت bien sûr قليتها وقطرتها من الزيت مليح. نزيد ندير كمية تاع الزيت، عفوا ندير كمية تاع les frites، ونزيد وريقه تاع شلاضه اللي كنت قطعتها. Bien sûr ما ديروهاش هكاك كبيرة parce que mini بطبوطه ويجي كي يكون صغيور يجي mignon. درت هذيك الوريقه تاع الشلاضه اللي كنت قطعتها، وزدت كمية تاع طوماطيش اللي هذيك اللي قطعتها petits carreaux، وزدت كمية تاع الزيتون. وهنايا نسيت ما درتلوش la mayonnaise، يعني خاطش خدمتها ونسيتها، دوك نعاود نفتحهم ونعاود ندير هاد، يعني مزيان درت غير زوج حبيبات. وقلت لكم هنايا خصني ال maïs، يعني ما شريتوش نسيت ال maïs. كيما قلت لكم تقدروا ديروا ال maïs، تقدروا الحشو اختياري كيما هوات لكم، تقدروا تحشيو الميني بطبوط تاعكم. Voilà، هنايا زدت درت الحبة الثانية، يعني دهنت الوجه تاعها بالفخوماج، درت كمية تاع الدجاج ودرت كمية تاع les frites ودرت وريقه تاع شلاضه وهذاك الزيتون coupé والطوماطيش. ولا هنايا اني هنا تفكرت، يعني اعذروني انا من داك ننسى، عاودت فتحتهم ودرت لهم المايونيز باش يعطوا لها بنه. وكيما تقدروا ديروا فروماج، زيدوا لها الفروماج كيما حبيتوا تحشيوها، يعني كيما تعرفوا المايونيز كامل نحبوها، كيما تقدروا تزيدوا ديروا كاتشوب، يعني هذاك الحشو اختياري. هنا زدت معاكم حبيبه، يعني نزيد نفارسيها معاكم، درت لها les frites، الدجاج، bien sûr fromage tartiné، وريقه تاع شلاضه الله الله، وطوماطيش اللي قطعتها petits carreaux، هذاك الزيتون coupé. كيما قلت لكم اللي عندها ال maïs كانا يزيد يعطي له بنه وذوق هايل، وزدت لها la mayonnaise. انا كامل فارسيتهم كيما راكم تشوفوا، وجاو ما شاء الله بنتهم خيالية. هنا نروحو نحطوهم في طبق تقديم، يعني واحد الميني بطبوط ما عندي ما نحكي عليه، جاي شهي جاي يسخف وشهيتكم في الجنة، سمحولي بالبزاف، جا ما شاء الله روعه. وكما تعرفوا هاد الميني بطبوط يولموا يعني افراحكم مناسباتكم، surtout دوكا ولاو يحطوا بزاف les salés مع العصائر مع الكازوزات، يعني يزيدوا نظره شابه في طويلة. وكانا ماشي غير للمناسبات، يعني كما تعرفوا ولادنا نخرجوهم des fois المتنزه، des fois للصابلات، ندو معانا يحبوا ياكلوا بسلامتهم كي يخرجوا دراري، ندو معانا هكذايا، يعني خدمة نقية مضمونه، خدمة يدنا، يجوا بالطبع والشان. وان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع ميني بطبوط. وهنا في الاخير نقول لكم الى عجبتكم هاد الوصفة تاع النهار تاع اليوم، abonnez القناة، فعلوا هذاك الجرس وبارطاجيو مع احبابكم، وما تنساوليش commentaire شباب. Voilà، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات القادمة مع وصفات جدد وفيديوهات جدد. ونقول لكم في الاخير صحة فطوركم وتهلاو في رواحتكم و bonne journée.